إذا إلى جانبي مجموعة شباب وصبايا كلنا حبيناهم على ال social media، من فكرة صغيرة يمكن بلشت، هلا هن بخبرونا عنها كيف تطورت، صار عندهم حوالي المليون متابع على كافة حساباتهم، لأنه بلشت من حساب واحد وصاروا كذا حساب. إلى جانب ميشيل ورالف، لأنه المجموعة كتير كبيرة، هن فوق ال100 شخص، بس في شخصين رح يحكوا باسمهم، وأنا رح بلش مع رالف سعادة، رح يخبرني عن Live Love Beirut. هيدا الحساب يلي كلنا منتابعه ومنتابع أخبار لبنان فيه، ومنشوف جمال لبنان وطبيعة لبنان الخلابة. رالف، bonsoir. Bonjour. نعم، Live Love Beirut هي الفكرة بلشت بصيفية 2012. ما كان في امن، ما كان بعد يعني البلد منه مستقر، كل هالشباب عم بتهاجر. قررنا كشباب نعمل مثل صفحة نكون عم نجمع فيها احلى صور عن لبنان، نكون عم نعرف العالم عن صورة لبنان الحلوة. وبلشت الصفحة بهاشتاج كتير بسيط، Live Love Beirut، او بالعربي حب وعيش بيروت. وكبرت الصفحة وصارت عم تكبر، وصارت الشباب كلها عم تلحقنا، ووصلنا اليوم صرنا أكثر من مليون متتابع عنا على صفحاتنا. ونحن فريق العمل تبعنا تقريبا 150 شخص. نعم. خبرني شو عملتوا شيء مميز لبياف 2017؟ الهاشتاج كيف استثمرتوا فيه، كيف استخدمتوه، شو عملتوا stories؟ خبرني. نحن خلال كل هالفترة قبل بياف كنا عم، إذا بدك، we're building awareness على ال festival، عم إذا بدك نوعي العالم شو يعني بياف، شو الهدف تبع بياف، ونحمس العالم اكثر يعني على هال event اللي كثير حلو بهاشتاج اكيد بياف لبنان على كل صفحاتنا. على Thank you رالف. رح انتقل لميشيل. ميشيل، خبرني، انتم كهيك اشياء تقنية تصوير وهول التفاصيل، فيك تخبرني عنهم اكثر؟ لانه واضح جدا انه الفريق professional. هلا اكيد نحن كل ال ambassadors هن ناس هواة بالتصوير، بس كمان في كتير منهم محترفين، وكتير عم ننقل هذا الاحتراف لكل العالم من خلال ال social media. انا تقريبا بلشت مع Live Love من 5 سنين، كمان كنا عم نجرب نوصل صورة عن لبنان جديدة ما حدا بيعرفها، يلي هي نفرجي لبنان من السما. اكيد حبينا نبرم على كل المناطق بلبنان، على المناطق المشهورة والمناطق المش معروفة، ومثل ما اليوم رح تشوفوا تقريبا اكثر من 20 فيديو رح يمرقوا. حبينا هالسنة تكون يعني بالاشتراك مع بياف نقدر نفرجي العالم قديش لبنان حلو من فوق، رغم كل شيء موجود تحت، رغم كل شيء سيء تحت، بس اكيد لبنان من فوق قطعه سما. على كل حال نحن رح نشوف هلا ميشيل كل شيء break in break out من توقيعك ومن تصويرك فوق سما لبنان. وهلا نحن بدنا ننتقل ل break ومن بعدها بنتابع.